الله الرحمن الرحيم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك تمام وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. تعجل الفرج ومزمن صلوات. اللهم صل على محمد الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل